Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين قناة سوار ماستر، رجعنا لكم بفيديو جديد وتحدي جديد. التحدي فكرته كتير حلوة. التحدي هو اختيار اكياس الملابس. في عندنا هون مجموعة اكياس سوار وماسة، كل واحد منهم راح يختار كيس من الاكياس ونشوف شو راح يطلع معه. Hi guys، كيفكم؟ اليوم بدنا نعمل، هلا بدنا نعمل تحدي الاكياس. يلا بينا يلا بينا. ماسة جاهزين؟ ايه. بدنا نشوف ايش راح يطلع لكم في الاكياس. لا لا. طبعا شو ما يطلع معكم راح تلبسوه، okay؟ راح نبلش مع ماسة. Yay. Yay، يلا ماسة، اي واحد بدك تختاري؟ هاد ولا هاد ولا هاد؟ هاد، okay. يلا تعالي نشوف يا ماسة ايش راح يطلع لك يا ماسة. يا ماسة شو ما راح يطلع لك لازم تلبسيه، okay؟ يلا افتحي. نشوف شو طلع لماسة. انا هذا. افتح اشوف، يلا. الله، اشوف طلع لها جاكيت. هذا جاكيتي؟ هذا جاكيتك يا سوار. يلا ماسة استني، كبير عليها، خليها تلبسه. يلا ماسة، يلا اشوف. مش تضحكوا على ماسة لانه هذا لسوار. يلا اشوف. كبير عليكي هذا يا ماسة؟ سوار. نعم. Stand up here. Thank you. هلا دور سوار. سوار which one؟ هاي. هاي ولا هاي ولا هاي؟ هاي. هاي. نفتح لسوار ونشوف شو طلع لها. سوار افتح وشوفي. طلع لها تنورة ماسة. مش تضحكوا عليها. يلا. Baby baby baby. هلا دورك، انا واحد تختار. بدي اختار يا سوار هذا. طيب خلينا نشوف شو واحد. شنطة لازم البسها هاي. لازم. Okay يلا بدي البسها انا، صغيرة علي، مش تضحكوا علي. حاضرين. يلا ها، مع السلامة. مع السلامة. Bye. Bye. اجي معك. هلا دور ماسة. ماسة اي واحد بدك اياه؟ على السريع. Okay نشوف شو في يا ماسة. نشوف شو في يا ماسة. يلا يلا. ولا شو هذا يا ماسة؟ بدك تلبسيه كله يا ماسة؟ كيف بدك تلبسيه هذا؟ هاي الثوب اللي الي ماسة راح تلبسه، البسي يا ماسة. استني استني. هاي هذا عبد الله صار ماسة. عبد الله. كيفك سيدو؟ Okay ماسة، يلا وقفي هون ماسة، وقفي هون. Okay ما تتحركي، okay؟ يلا هلا دور سوار. سوار ايش بتختاري؟ ها. Okay نشوف شو طلع للست سوار. جاهزة؟ ايه. غمض عيونك. مفاجأة. يلا البس اشوف. هلا دور بابا، شو بتختار؟ ها؟ بدي اختار هذا يا ماسة. Okay حاضر يا ست ماسة. هاي الي. لا. هيو. هذا بابا. هاي شمال الي. يلا ها. 1 2 3. هلا دور ماسة. ها. ها يلا ماسة، جاهزة؟ غمضي. Okay سوار افتحي المفاجأة. غمضي ماسة. ماسة. حلو. هذه ماسة البسي. يلا انا بلبسها اياها. هيك ولا هيك؟ ايوه هيك. حلو حلو. يا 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 يا. يا. Okay سوار. دورك، ضل اثنين. تختاري هاي ولا هاي؟ هاي ولا هاي؟ okay نفتح ونشوف شو طلع للست سوار. ست سوار. اوه فستان لسوار. بابا هلا دورك، بابا هلا دورك. okay هلا دوري، نشوف شو طلع لي. قميصي. ايوه انا زبطت معاي وطلع القميص اللي لإلي، وسوار زبطت معها، بس ماسة لا، لانه اخذت التوب تاعي. طبعا ماسة الساحل تبعها. ها؟ زبطنا. اكتبوا لنا في التعليقات مين كان لبسه بضحك كثير، احنا الثلاث، انا ولا سوار ولا ماسة؟ اكيد ماسة. إذا اليوم عجبكم الفيديو اعملوا لنا like و share و subscribe، وإن شاء الله عجبكم هذا الفيديو ونشوف كل شيء أخبار. Bye. بحبكم بحبكم. اشتركوا في الانستغرام.